هلا المشروع ابتدى، رحنا لثلاث محلات شاورما، كلهم شاورما دجاج. هذا اول محل بيكون من طيبة هون، تاني محل بيكون من هوب هوب. لا هذاك هوب هوب. لا ايه، هذا المحل الجديد شو كان اسمه؟ دجاج العالي. تمام، دجاج العالي. شكرا كرم، هذا كرم. وهذول اخر واحد لانه هوب هوب سخنتهم شوي لانه هذا كان اول محل رحنا عليه. ما طيب. لا كتير طيب، هلا بنشوف. okay هذا كرم وباسل وشهان مستعدين جاهزين. يلا هلا نبلش. اخذتها؟ ايه اخذتها. خلص هلا بعدين. باسل شو كان رايك؟ رايي عم بحب هوب هوب. هوب هوب اطيب واحد، وبعدين طيبة، وبعدين بعدين هذا دجاج العالي جديد. دجاج العالي بالعكس تماما، العالي طيبة هوب هوب. هوب هوب ابو طيبة لسه عم بياكل، لسه بحلقه. اول شيء العالي طيبة هوب هوب، العالي هوب هوب طيبة، العالي هوب هوب وبعدين طيبة. وانا مثل باسل بقول اطيب واحد هوب هوب، هيك هوب هوب وبعدين طيبة وبعدين دجاج العالي. مثلي. وبس كان مشروع كويس. هلا عرفنا. صور لي كرشي. شو كرش؟ كرش. صحة على قلبك.